تحب العفو فاعف عنا. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما اعطيت وقنا شر ما قضيت فانك تقضي ولا يقضى عليك انه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تبارك ربنا وتعاليت نستغفرك ونتوب اليك وصلى الله تعالى على النبي الكريم. اللهم شتت شملهم ومسك جمعهم وخالف بين كلمتهم وامحو آثارهم واقطع كافرهم وانزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المؤمنين. اللهم انا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اني اعوذ بك من شر البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الاعداء. اللهم انا نسالك من خير ما سالك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم وانت المستعان عليك البلاء ولا حول ولا قوه الا بالله.